زميلك من السودان يقرب لك مصعب؟ مصعب الضي هو شقيقي ويجلس له. إخوان أشقاء وهو يكبرني بعامين. الله يوفقكم اثنينكم إن شاء الله. من اللي أكبر من الثاني؟ كم سنك بالمناسبة؟ أنا 20 عام. ومقيم في وين؟ في السودان ولا؟ في السودان الخرطوم. الله يحييك. أنت مع أخوك. أعتقد تملك موهبة يا أحمد. وقدمت واستفدت من الدقائق اللي شاهدناها بشكل جيد. كنا نقول في بعض الحلقات السابقة ان احنا ما نبغي معلومات، عندك 3 دقائق ما تقدر تحط سيل من المعلومات، لكن المعلومات اللي دخلت بسرعة وبثواني معدودات اعتقد وفقت فيها. الموهبة من المفروض انها تنمى، وطبقة الصوت ايضا من المفروض انها تنمى. مع ان شاء الله المواصلة اعتقد ان لديك الفرصة، وربما حتى اخوك مصعب ان شاء الله، فبالتوفيق ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا جزيلا. اهلا يا احمد. اهلا وسهلا. تنور الليله ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله. يعني ادائك جيد واسلوبك يعني لا باس به، وانت تتحدث باللغه العربيه، وانا يعني احبذ من يتحدث باللغه العربيه وهو يعلق حتى يتعرف كل العالم العربي على التعليق. عظيم. لكن انت قلت يا معلم يا معلم، ما قلتش ليه خلي الشبكه تتكلم؟ درجة معلم يا معلم أنا قصدت فيها. يا معلم يا معلم، دي أنت خدتها منين؟ والله من يعني متابعتي الكثيرة، والمعلم في الكورة الكبير في الكورة يعني كبير. على أي حال يا أحمد احنا نتمنى لك التوفيق. شكرا. إن شاء الله. شكرا أستاذ. هلا بشاب، بداية قوية إن شاء الله، بداية موفقة إن شاء الله. يعني على راسي والله أهل السودان شباب. إن شاء الله. أنا حسب ما سمعت أنك أنت في السودان يعني دائما يلقبونك مشهور باسم معلق تونسي. صحيح. منو؟ عصام الشوالي، الأستاذ الكبير، تحياتي له من هنا أستاذ عصام الشوالي. زين، تعرف تقلده؟ والله شوية. اللجنة تسمع وهي اللجنة خلاص الحين أنت علامتك على هناك، هنا ما لها شغل، هني أنا أحط لك العلامة. إن شاء الله. خلاص حتكون مباراة صغيرة بين مانشستر وفريق الجزيرة الرياضية. أوكي يلا هني خليك مع الكاميرا ورقول. أصدقائي المشاهدين، أحبائي المشاركين وعشاق الساحرة المستديرة في كل زمان ومكان، أهلا وسهلا ومرحبا فيكم لهذا اللقاء أو لهذه القمة الكبيرة، نهائي دوري أبطال أوروبا هنا في ملعب لاتزارو، لكن في الروسينيرو ميلان. هنا لقاء يجمع بين فريق الجزيرة الرياضية ولقاء مع مانشستر. طبعا أكيد فريق الجزيرة يقود أستاذ أيمن جادة بالقميص رقم 9، وفريق مانشستر يقود الجيكس بالرقم 11، هذا هو الكابتن. إذن هي المباراة، وطبعا ننتظر الأحلى. حكم الوسط والاستاذ فهمي، طبعا اكيد فهمي عمر هو حكم وسط هذا اللقاء، والانتقادات للاهداف ربما، لكن ننتظر الان. اذا ترجع الكره وتعود مره اخرى لفريق الجزيره، ينطلق الهجوم من كريستيانو الصعبه، الحبيب بن علي يرجع اخيرا الاهداف، يقول له لا ما فيش هدف، تمشي الكره مره اخرى، ينطلق الهجوم من الخطير حبيب بن علي، يعطي كره ممتازه طارق دياب، يمشي الاخضر بالريش، الاخضر يمرر، ينطلق يوسف سيف، يعطي مريم منجاده، وانتو جميله مش ممكن يعطاله، والكره كثيره يوسف سيف، والهدف الاول، الهدف الاول للجزيره الرياضيه، هدف جميل جدا والله. هدف يقول لك ضربه معلم يا معلم، شوف تكلم وشوف ملاعبي وتعلم، ويوسف سيف يضحك الان، وهي احلى الاهداف حتما. هنالك قرار غريب، استاذ فهمي يلقي الهدف، استاذ فهمي يلقي الهدف، مش ممكن يلقى هذا الهدف ويصفق، والتحيه تبقى للكبير، بينما هي لا. والان الاعتراض من فريق الجزيره، طبعا اكيد الاعتراض، بينما تقدم ايمن جاده يقول له لا ما تلقيش الهدف، يتقدم يقول ارجع للوراء، كرت اصفر حزاري من الثاني. استاذ ايمن عنده كرت في الشوط الاول من مخالفه كانت حزاري، والكرت الاصفر مش ممكن كرت احمر، كرت احمر للاستاذ ايمن جاده كان من استاذ فهمي، والله حرام. شكرا حبيبي، شكرا حبيبي، شكرا بارك الله فيك، بارك الله فيك.